السلام عليكم، معكم رحاب صابر من قناه ذا بيست فود. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ان شاء الله النهارده هنعمل صوص كراميل بطريقه سهله جدا. انا عندي معلقه من الزبده خلاص او السمنه، ويفضل الزبده طبعا، وعندي كوبايه من السكر، واخد معلقه من النشا، وهنا عندي كوبايه ميه عاديه خلاص. هنشوف هنستخدمها ازاي، وهستخدم برضو كوبايه ميه مغليه خلاص. كوبايه ميه عاديه وكوبايه ميه مغليه. طيب هنشوف دلوقتي هنعمل ايه. انا اول حاجه هجيب عندي الطاسه اللي هستخدمها، اول حاجه اللي هعمل فيها الصوص. وهبدا اعمل ايه بقى في الحاله دي. هبدا ان انا انزل عليها كوبايه من السكر خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. مش هاجي جنبها، كوبايه من السكر زي ما احنا ما شايفين كده، وبس هندعها بس شويه صغيره جدا من الميه خلاص، من غير ما انا اتدخل يا جماعه في الموضوع. انا بس عشان الميه دي عشان تسهل لي عندي الصوص الكراميل ان هو يعمل بسرعه خلاص. وهرفع الكلام ده على النار، ومش هاجي جنبه ولا بمعلقه ولا باي حاجه ولا سباتيولا ولا باي حاجه. هرفع الكلام ده على النار زي ما هنشوف دلوقتي اهو يا جماعه. انا رفعته على نار هاديه يا جماعه، نار هاديه، مش هقرب منه باكد تاني باي معلقه ولا اي حاجه. هسيبه بقى يكرمل مع بعض لحد ما يوصل للون اللي هو ما بين البيج وما بين الذهبي. هوريكم الدرجه اللي انا عايزاها، بعد كده هنشوف هنعمل ايه. اهو يا جماعه ابتدى يغلي زي ما احنا ما شايفين. انا ما بجيش جنبه معلقه خالص، كل اللي انا بعمله ان انا بقعد اهزه كده، بقعد احركه كده زي ما احنا ما شايفين بالطريقه دي، ما بجيش جنبه بمعلقه خالص. هسيبه بقى ان هو يتكرمل اهو زي ما شايفين كده. كل ما يتقل معاكي او يبدا يعمل بابلز كده، ابداي ان انت حركيه كده، وهي النار هاديه. اسيبه بقى يكرمل خالص واوريكم بعد كده هنعمل ايه. اهو يا جماعه ابتدى لونه يغمق. انا مش عايزه ان انا اغمقه اكتر من كده عشان ما يمررش معايا في الطعم خلاص. في المرحله دي المفروض ان انا ابعد كده، بسم الله، ابعد كده عن النار عشان هيفور دلوقتي. واقوم نازله بكوبايه من الميه المغليه خلاص. وفي المرحله دي بسرعه امسك اقلب كده الكلام ده كله عشان ما يكتلش مني اهو. شايفين اللون؟ افكه خالص من بعض. هبدا ان انا افكه، وبعد كده افكه بس خالص، وكمان هنزل عليه بقى عندي المعلقه الزبده او السمنه اللي عندي كده، وهقلب الكلام ده كله وارجع لكم اهو يا جماعه. بيغلي اهو. انا هنا عملت ايه، جبت كوبايه من النشا، جبت عندي معلقه من النشا، ورحت مدوباها في نص كوبايه ميه على البارد يا جماعه، لازم يكون على البارد. نص كوبايه ميه مع معلقه كبيره من النشا خلاص. وافضل اقلبهم كده كويس جدا، وبعد كده انزل بيهم على الخليط اللي عندي ده مع التقليب المستمر. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان ده كده النشا هيربط معايا الخليط اللي قدامي ده، هو ده الماده الرابطه. انا موطيه يا جماعه، افضل اقلب بقى، اقلب ما اسيبوش خالص لحد ما هوصل للقوام اللي هوريه لكم دلوقتي اهو يا جماعه. صوص الكراميل ابتدى ان هو يتقل، لونه حلو جدا، هو كده خلاص تمام معايا. انا هبتدي ان انا اغرفه، وخلي بالكم ان هو هيتقل لما تبرديه وتدخليه في التلاجة، هيبقى اتقل من كده بكتير. فانت كده القوام هيبقى حلو جدا، هوريه لكم دلوقتي بعد ما اغرف. تمام، بصوا يا جماعه القوام بتاعه حلو جدا، بصوا، ولا تقيل ولا خفيف. ده بقى يبرد بس في التلاجة وهتلاقوه تقل معاكم وبقى حلو جدا. هتلاقي القوام ده تخن كمان اكتر من كده، وهيبقى حلو جدا تستخدميه في اي وصفه بعد كده. حطيه يبرد، سيبيه يهدى شويه، بعدين دخليه في التلاجة. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك او شير. معاكم رحاب صابر من قناه ذا بيست فود، وشكرا.